ماشاء اللہ سبحان اللہ سبحان إن الله كان غفورا رحيما بسم الله الرحمن الرحيم سبحان اللہ لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف ما شاء اللہ سبحان اللہ فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع ما شاء اللہ لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب سبحان اللہ سبحان اللہ الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف صدق